مكرونه بالوايت صوص في حله واحده بمكونات بسيطه جدا وفي 3 دقايق بالظبط. هنعمل النهارده مكرونه بسيطه جدا مكوناتها كلها متوفره في البيت وسريعه جدا جدا، بدون اطباق كتير او حلل كتير لجوه اخر الليل، للمصايف، لللانش بوكس، الناس المستعجله، الطلبه اللي عاوزين يعملوا حاجات سريعه، وبدون كمان مكونات خزعبليه. متاكده ان كلكم ممكن تقوموا تعملوها بعد الفيديو، طعمها هيتجنن. بس قبل ما نبتدي الفيديو، لو اول مره تشوفوني، انا اسمي ناديه، ما تنسوش تشتركوا في القناه ولايك وشير لو عجبكم الفيديو. هنبتدي اول حاجه بتجهيز المكرونه. انا حطيت ميه على خاطر تغلي، وبعد كده حطيت عليها معلقه كبيره من الملح، وهنسلق المكرونه بتاعتنا نص سلقه. انا مستخدمه مكرونه بيني او مكرونه اللي هي الاقلام اللي هي بنستخدمها في البشاميل، وممكن تستخدموا سباكيري او اي نوع مكرونه. انا بحب دايما المكرونه تكون معموله من دقيق السيمولين. انا قلت على الموضوع ده كذا مره، بس هي بجد بتبقى حلوه جدا ومش معجنه خالص. هنسلق المكرونه، وعلى ما المكرونه تتسلق نص سلقه كده هنجهز الصوص بتاعنا. هنحتاج 4 معالق كبيره من الزبده، وهنحط عليهم 4 معالق كبيره من الزيت، وممكن كله زيت وممكن سمنه وزيت، مش لازم زبده لو الزبده غاليه او مش متوفره. وبعد كده هنحط عليهم 4 فصوص مفرومه من الثوم، 4 فصوص من الثوم المفروم. اول ما الثوم يطلع ريحته كده هنحط عليه بصلايه كبيره متقطعه مكعبات، واول ما البصلايه تبتدي تدبل كده وتطرى كده شويه هنحط عليها الخضار اللي يعجبنا اللي موجود في التلاجة. انا حطيت فلفل اخضر وجزر، يعني فلفلايه خضراء صغننه كده وجزرتين متوسطين متقطعين مكعبات زي ما انتم شايفين كده. اديهم تقليبه. طبعا حطيت المشروم في الاخر شويه لان المشروم ما بياخدش سوا كتير، فاول ما دبلوا حطيت عليهم شويه كده من المشروم، كانوا موجودين عندي في التلاجة. وده طبعا مش اساسي، اي خضار ممكن تحطوا سبانخ، ممكن تحطوا اي خضار عندكم في التلاجة، ممكن تحطوا بسله. وبعد كده اديت لهم تقليبه، واول ما المشروم بدا يدبل كده وبدا يدخل في مرحله السوا حطيت الخضار كده على جنب، وحطيت عليهم 4 معالق كبيره من الدقيق. انا حاطه الدقيق بعيد كده وهقلب الدقيق كده شويه، يعني 30 ثانيه تقريبا. اول ما يبتدي يتشرب الدهون هروح مقلباه مع الخضار كله، ولا محتاجين ان احنا نحطه في حله لوحده ولا حاجه خالص، كله مع بعضه. هقلب الدقيق مع الخضار لمده تقريبا دقيقتين. انا عاوزه بس الدقيق يستوي شويه، يعني ميبقاش فيه اي طعم ني، فهو هيتقلب مع الخضار كده ومش هيبقى فيه اي مشكله. وبعد كده هحط عليهم كوبايتين من الحليب او الكريمه. انا مستخدمه حليب او حليب وكريمه، تعملوا نص ونص زي ما انتوا عايزين، ولكن انا استخدمت حليب. معلقه كبيره من الزعتر البري او الاوريجانو او اي بهارات ايطاليه، معلقه كبيره من الملح، رشه من الفلفل الاسود، واختياري ممكن تحطوا ربع معلقه صغننه كده من المرقه الباودر او مكعب مرقه لو انتوا عندكم مكعبات، وممكن ما تحطوهاش خالص، هي اختياريه. اديهم تقليبه كده مع بعض. اول ما يبتدي يغلي ويتقل كده هنحط عليه المكرونه بتاعتنا. المكرونه دلوقتي اتسلقت نص سلقه، يعني هتكمل سواها مع الصوص ده. نص سلقه يعني تبقى بتتقطم كده، لما تيجوا تضغطوا عليها تلاقوها اتقطمت نصين، ما اتهرتش في ايدينا. اديت لهم تقليبه، ولو عايزين تخففوا الصوص ممكن تخففوه بشويه ميه من سلق المكرونه او حليب، مش مهم يعني، مش هتفرق. الصوص سمكه يعني يرجع لكم. رشه من البقدونس، اديت لهم تقليبه كمان، وبس خلاص هي كده بقت جاهزه معانا. زي ما قلت سمك الصوص ده يرجع لكم، ممكن تخلوه خفيف او تقيل. نغرفها بقى على طول كده وهي سخنه، يعني ايه بصوا ايه الباستا واللي هي بيبقى بالوايت صوص بالذات او اللي عليها صوص ابيض تتاكل سخنه. ما عندهاش وقت، طعمها يجنن بجد يجنن، خصوصا وهي سخنه. وبس كده، اتمنى ان الفيديو يكون عجبكم. ما تنسوش تجربوا الوصفه اللي هي رايكم فيها، واشوفكم ان شاء الله المره الجايه في فيديو جديد.